السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا في أحسن حال. فيديو النهاردة هنعمل من نص كيلو بانيه 27 قطعة برجر، وأحجام الحجم الكبير والحجم الصغير. وزي ما حضراتكم شايفين منظره والطعم بتاعه تحفة. وكمان مفاجأة الفيديو ده ان انا هعلمك ازاي تعملي مكبس البرجر في البيت. تعالوا نشوف اسعاره كده ايه. زي ما حضراتكم شايفين معانا في ب66 جنيه، وفي ب89 جنيه، وفي كمان ب223 جنيه و330 جنيه. تمام، ده سعر مكبس البرجر. انا هعلمك ازاي تعمليه في البيت من غير ولا جنيه. ده بقى يعني ايه التشكيلة اللي هنعملها مع البرجر: شوية شيبسي، عليهم شوية بطاطس محمرين، واي صوص عندك في البيت. عملت شويه كاتشب، حطيتي عليهم شويه طحينه، يعني بصي حطي اي حاجه على اي حاجه كده بتحبيها تبقى جميله جدا. وطبعا ده عندنا الكابوتشي متقطع اول خس، وشايفين منظر البرجرايه ده معمول في البيت، وطماطميتين على بصلتين على كل التحابيش بقى اللي بتحبيها. بصي المنظر. طب روحي اشتريه من مطعم بره كده وشوفي هيعمل كام. تمام. احنا النهارده بسعر واحد بس هنعمل 27 قطعه. دلوقتي بنجيب جبنه بطاطسيتين عندنا، قشرناهم وغسلناهم، وهنقطعهم مربعات كده. مربعات ما تكونش كبيره قوي عشان تستوي معايا بسرعه. بقيوا بالمنظر ده، حطيتهم في طبق وغسلتهم وصفيتهم. وهجيب حله فيها ميه، هحط فيها نص معلقه صغيره كمون، وهنزل فيها بالبطاطس اللي احنا قطعناها وغسلناها مع بعض. وبعدين هحطها على النار تاخد غلوة وهدي عليها، وكل شوية اشوفها بالشوكة لحد ما يعني شبه تتهري. دلوقتي جبنا نص بانيه غسلته وقطعته كده مربعات عشوائي بس تكون صغيرة شوية، وهفرمه في الكبة فرم ناعم جدا جدا جدا، هيبقى بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه ده. هجيب طبق بقى غويط عندي، وهحط فيه نص البانيه المفروم ده، وهحط عليه بصل مفروم ناعم جدا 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 عشان ما يبانش في البرجر. ودول البطاطسيتين اللي احنا سلقناهم، شايفين مفيش حتة فيها ماسكة في بعضها، يعني كلها سايبة. هننزل فيهم في الطبق. بدل ما تروحي تجيبي من مطعم من الكبار سندوتش برجر واحد، انت هتجيبي نص بانيه وتعمليه في البيت، وهيقعد معاكي في الفريزر تسحبي منه زي ما انت عايزة. دلوقتي جبنا كمان بيضة كبيرة. نصيحة يعني ايه، انا ما عملتهاش في الفيديو: قبل ما تحطي البيضة على الطبق مباشرة جربيها في طبق بره، يعني عشان لو بايظة ما تبوظلكيش كل المكونات دي. ونص علبة زبادي، واربع معالق كبار ممسوحة من الدقيق، تقدري تستبدليهم بمعلقتين كبار من الدقيق ومعلقتين من النشا براحتك، النشا بتدي قرمشة شوية. دلوقتي معايا معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وكيس بقسماط. لو الفيجيتار، عشان الفيديو ده عاملاه بقالي فترة، لو الفيجيتار مقاطعة طبعا ما تجيبوهوش، واطحنوا البقسماط الفينو في البيت لما ينشف. انا عاملة فيديو عنه، يعني تطحنوه في البيت وتحطوا شوية منه، حوالي مثلا 4 5 معالق كبار. وحطينا مكعب مرقة، ده لو هو مقاطعة، انا معرفش بصراحة، يعني بقالي فترة ما بجيبهوش. عندنا معلقة صغيرة فلفل اسمر، ومعلقة صغيرة ملح، ومعلقة صغيرة كمان عندي من الكمون. التكة الأخيرة المهمة جدا: أنا هنا استخدمت 3 معالق زيت بس، بعد الفيديو حطيت كمان كملتهم 7، علشان بيديله نعومة جدا جدا وانتي بتشكلي العجينة في ايدك. فكده الإجمالي 7 معالق كبار زيت. دلوقتي بقى مسكتهم طحنتهم كده، يعني بايدي، مش بكبه ولا حاجه، فضلت ادعك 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 فيهم كانك بتعملي كفت لحد ما وصل المستوى ده. تعالوا بقى نعمل مع بعض المكبس اللي هما بيقولوا لنا ب 200 و 300 ده. هاتي اي علبه عندك. دلوقتي احنا هنعمل مع بعض الحجم الكبير، وهوريكي برضو ازاي تعملي مكبس الحجم الصغير. دي غطا علبة كشري، غسلتها كويس جدا وهقصها على حجم العلبة. طيب انا ما عنديش علبة، اعمل ايه؟ هاتي طبق عندك الحجم اللي انت عايزة تطلع بيه قطعة البرجراية. طيب انا ما عنديش ولا طبق صغير ولا طبق كبير ولا اي حاجة، شكليها على ايدك كده، اعمليها كورة كورة وبططيها بايدك الحجم اللي انت عايزاه. لكن بالمكبس اللي احنا عملناه مع بعض ده هيبقى شكله اقرب للي هو بنشتريه جاهز. بظبط بس الغطا بتاع علبة الكشري لحد ما هيجي معايا قد العلبة مظبوط. دي كانت علبة رز بلبن.
تمام، ظبطت الحمد لله. تنسوش اشتراك في القناة ولايك للفيديو وتفعلوا زرار الجرس، وعايزة تعليق برأيكم وبتتابعوني من انهي بلد. دلوقتي المكبس بقى جاهز معانا جدا جدا، وما دفعناش ولا 200 ولا 300 حتى. حطيت فيه كيس بلاستيك عادي جدا نظيف. هدلق فيه شوية زيت علشان لما احط حتة العجينة بتاعتي ما تلزقش فيه. وبعدين هكور حتة كده كورة بايدي زي ما حضراتكم شايفين، وافردها بايدي. وبعدين هغطي عليها بالكيس واحط الغطا بتاعي وابتدي افردها كده، اسويها متسوية من فوق متسوية من تحت، هتديني الشكل اللي حضراتكم هتشوفوه دلوقتي. بصوا في الطبق يعني زي البرجر الجاهز بالظبط، وهنشوفه مع بعض بالتفصيل دلوقتي لما ارصه في الاطباق كلها. كده انا بعمل الكمية كلها. وانتوا بتتابعوا صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. بجيب بقى اطباق ارص فيها الاطباق اللي هتخزني فيها في الفريزر. دلوقتي هنعمل مع بعض المكبس الحجم الاصغر. ده طاجن عندي، طاجن صغير على حجم البرجر الصغير. جبت بقى غطا علبة زبادي، برضو هشيل الاطراف بتاعته وهسويه علشان اعرف ادخله في العلبة دي في الطاجن ده. بس عايزه اقول لكم حاجه، خلوا بالكم من الجزء الشفاف ده وانتوا شغالين عشان ما يضيعش منكم، لانه عشان شفاف بيلفف ناره. حطينا برضو كيس كده في الطاجن وكرة العجين، وفردناها بصوابعنا كده، وهنحط عليها برضو غطا علبة الزبادي ونساوي. ونجيب الاطباق اللي بنرص فيها، شلناها اهي، ركزوا معاها عشان ما تدوخكوش. بصوا المنظر، يعني قطعة برجر كأنك جايباها من بره، وانضف وارخص. ده كده البرجر اللي بيديني ضعف الكمية. لو عايزين برجر البانيه الخالص اللي هو من غير اضافات، هتلاقوني برضو عاملهولكوا فيديو على القناة، وهحطلكوا اللينك بتاعه في صندوق الوصف. دلوقتي انا بخلص معاكم الكمية كلها. كل كام واحدة كده تحطي يعني رشة زيت بسيطة قوي عشان بس ما يلزقش معانا. وفي نصيحة عايزة اقولها لكم، الاطباق دي تدهنوها زيت قبل ما تفردوا فيها البرجر، لان انا نسيت ادهن الطبقة اللي من تحت زيت. تدهنوها زيت او تحطوا كيس. دلوقتي الكمية بقيت اهي كلها معانا 27 قطعة برجر من نص كيلو بانيه. تمام. وعلى فكرة يقدر يديني اكتر كمان، لان انا عاملة حجم كبير. لو هتعملوه كله الحجم الصغير هيعدي معاكي 30 قطعة بانيه، من 30 قطعة برجر من نص بانيه. جميل جدا. هتحطيه في الفريزر عندك وتسحبي منه لاولادك، لحد جالك على غفلة، انت جعانة عايزة تاكلي اي حاجة، هتطلعيه على طول وتاكلي منه. بتفصلي بين كل طبقة والتانية بكيس، بتقطعي كيس بلاستيك عندك وتحطيه ايه بين كل طبقة والتانية. بيسهل عليكي جدا لما تيجي تخرجي. هنغطيه ونحطه في الفريزر ونطلعه وقت الاستخدام. على فكرة بتاخديه متلج زي ما هو كده وتحطيه في الزيت على طول. دلوقتي دول طبقين من اللي انا كنت مخزناهم. زي ما قلت لكم نسيت احط كيس بلاستيك تحت او ادهن زيت، ويفضل الكيس البلاستيك طبعا احسن. طلعتها وهي متلجة بحالتها دي، شايفينها تماسكت اكتر في زيت سخن بقى. هنزلها، شايفين طبعا بتلهلب ازاي في الزيت. في زيت سخن هنزلها وبتقلبيها على الجنب ده والجنب ده لحد ما بتستوي معاكي. بتستوي هوريكم ما ايوه هي كده بالمنظر ده هي استوت. تمام. هنيجي بقى نرص الساندوتش مع بعض. ده كايزر اللي هو قطعتين منفصلين، وتقدري تجيبي كايزر من اللي هو الفرن العادي ايا كان اللي انت بتفضليه. هندهنه زي ما قلنا الصوص اللي عندك المتوفر عندك. في ناس بتحب صوص الجبنة الشيدر، في ناس بتحب تعمل كاتشب في البيت، في ناس بتحب تحط طحينة على كاتشب، اللي بتحبيه. طبعا اللي بيخلي السندوتش في حتة تانية شوية الكابوتشي دول او الخس مغسولين ومتقطع، والبرجراية منورة طبعا كده.
والطماطميتين والبصلتين وكل الاضافات اللي انت بتحبيها، ممكن جبنه مقليه اللي انت عايزاه. تنسوش تدعموني بعد التعب ده بلايك للفيديو، اشتراك في القناه، وتفعلوا زرار الجرس. شايفين الساندوتش؟ والله العظيم عامل زي الجاهز واحلى كمان. كده خلصت الكميه معاكم بالحاجات الجميله، الشيبسي والبطاطس. وكده نهاية الفيديو عملنا 27 قطعة برجر قابل للزيادة من نص كيلو بانيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.